ايه؟ محمد رمضان خد بالقلم؟ يا جماعة، سيبوكوا من جو الافلام والاكشن اللي بيطلع فيه، وانه يعمل كده يموت 5 ويعمل كده يحدف 4 على البحر ويشوط برجله يموت 20. مفيش الكلام ده شغل افلام. اقول لك ان نمبر 1 استاذ محمد رمضان كان في مراسي امبارح بالليل، وبيتمشى وبيتفقد احوال الرعية والمعجبين، وبياخد معاهم صور وسيلفي، والحياة ماشية في السليم. وإذ بيه فوجئ إن أستاذ محمد رمضان زرب ولف وراح ضارب أحد الولاد المعجبين بالقلم. يسكت الولد، افتكر اللي حصل مع عمرو دياب، قال لك الدنيا هتقوم عليا وهبقى انا خلاص حددت السوشيال ميديا، اخد حقي وقتي، وراح مناوله زرب وهو كمان. مع العلم ان محمد رمضان نفسه كان لسه مفيش من اسبوعين في مهرجان في المغرب، والصحفي كان بيسأله في اللي حصل مع عمرو دياب وصفعة هذا الشاب اللي احنا قمنا عليه. راح قايل له في اللقاء: لا طبعا ما ينفعش، وانا ضد اللي عمله عمرو دياب، دول معجبين، ده احنا من غيرهم ما نسواش. لا، كان لازم يبقى عمرو دياب اهدى شويه. فيمكرون والله خير الماكرين، ما يكملش اسبوعين يتعرض لنفس الموقف ويعمل نفس اللي عمله عمرو دياب. ايه القصه؟ قال لك الولد هو شاب في حوالي 17 18 سنه. الولد راح فاتح الفيديو بتاعه ودخل وقال: اهو الحقوا محمد حمدان. رمضان اتلفت له، انتوا عارفين رمضان بقى هب عليه بقى الجو بتاع الالماني وعبده موته، راح لفت له قال له: انت بتقول ايه؟ وريني الفيديو ده. فالولد قال له: لا مش هوريك يا ابني، وريني التليفون، انت ايه اللي قلته؟ اوعى، ده ملكيه خاصه. المهم راح مناول الواد بالقلم، واتفاجئ محمد رمضان ان الولد وقتي راح مناوله هو كمان. هو احنا وصلنا لكده ازاي يا جماعه؟ ادي اخرة اللي انت علمته للشباب رمضان، ان اي حاجه متقضيه بالدراعات. الولاد بقوا طالعين مش فارق معاهم لا فرق سن ولا نجوميه ولا هو مين، اللي يضربني اضربه اللهم امين. وفي نفس الوقت بقى في الاستهزاء. ما هو عادي ان شاب زي ده يدخل على واحد زي محمد رمضان. انتوا علمتوهم ايه؟ ان مبدأ ما فيش مبدأ. راح هو داخل يعمل افيه هو كمان وقال لك محمد حمدان. وجعتك قوي اهو، انت كده ركبت الترند انت كمان. وفعلا على السوشيال ميديا في خلال ما فيش ساعتين 3 راحوا عاملين صفحات زي الولد بتاع عمرو دياب، وقال لك صفحة المصفوع من محمد رمضان. وهنعيش اليومين اللي جايين قصة من الناس المعجبين يدافعوا عن رمضان، وحبة ناس تانيين هيقولوا عيب مفيش حد يمد ايده على معجب من المعجبين. خلاصة القول واللي انا مستغرب له، ما احنا طول عمرنا كان في نجوم وفنانين واعلى بكتير من عمرو دياب واعلى كتير من محمد رمضان. عمرنا ما سمعنا ان عبد الحليم حافظ ضرب حد من المعجبين، ولا عمرنا سمعنا ان فريد شوقي اللي هو كان وحش الشاشة عمره بصة وحشة للمعجبين. ما ينفعش كده يا فنانين. الثبات الانفعالي هو انا اللي هعلمكم ولا ايه؟ دول مش دوبليرات ليكوا في السينما وتمدوا عليهم ايديكم. ما تضمنش اللي قدامك ده يبقى قلبه ميت ولا ايه؟ ما تضمنش اللي قدامك فعلا دمه حامي وهيرد لك القلم قلمين. انا عن نفسي محتار، قولوا لي انتوا في تعليقاتكم مين فيهم الغلطان؟ هل رمضان كان مفروض يمسك نفسه شويتين، ولا الولد هو اللي مش متربي وعيب انه كان يدخل يقول كلمتين؟ محمد حمدان عيب، ده نمبر 1 حاجة في منتهى العجب. وارجع اقول برضو خلي بالك يا فنان منك ليه، رحت ولا جيت انت عبقري زمانك ما تسواش اي حاجة من غير المعجبين. ما هم المعجبين دول السوق بتاعك، من غير المعجبين فنك ده هتطبقه في منديل وتحطه في جيبك، محدش هيسمع عنك. قبضك وفلوسك وشهرتك من المعجبين، والمعجبين انواع، فعليك انك انت تتعامل من منطلق الشهرة، تبقى فاهم ورزين. ولو منتوش قادرين شوفوا لكم اي دكاترة نفسيين يعالجوكم ويهدوكم علينا شويتين. ده 18 سنة 17 سنة، هل يكون التعامل معاه بالمنظر ده؟ هات التليفون، لا مش هديك زربو، او في الاخر ناولك هو كمان. ربنا يصلح حالي وحالكم ويعدي الايام دي على خير، بقينا نشوف العجب من الفنانين والمعجبين. السلام عليكم، تتمسوا بالعافية.